السلام عليكم. اليوم غنكملوا في الدرس ديال لي زاكسيون ميكانيك وغناخذوا واحد ليكزرسيس اللي غادي نشوفوا فيه، يعني منه غنشوفوا اكزرسيس ومنه غنشوفوا لا دوزيام بارتي ديال الدرس واللي ديال لي فروتمون اولا الاحتكاكات، وغادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا فاش كيكون عندنا واحد السيتوياسيون اللي كيكونوا فيها دي فروتمون. Alors نبداو l'exercice. عندنا on considère un corps solide S de masse M égale à 204 grammes. alors عندنا واحد الجسم اللي هو صلب، الكتله ديالو هي M 204 غرام، ولا بوا ديالها الوزن ديالها اولا الشده ديال الوزن ديالها P بالنيوتن، فبالنسبه لانتونسيتي ديال واحد الفورس كتكون بالنيوتن. اي اون موفمون، الوغ هذا الجسم هذا فهو كيتحرك فوق واحد البلون اوريزونتال. شنو هو بلون اوريزونتال؟ هو واحد المستوى افقي، فكاين كيكون عندنا دي فوا اوريزونتال و فيرتيكال، فهو اللي تيكون واقف، كيكون راس يعني يجي ديريكتومون عمودي على الارض، هذا هو فيرتيكال. اوريزونتال فهو بلون اللي هو نيشان افقي مع الارض، يعني ماشي مائل. الوغ دي فوا كيكون انكليني مائل. دابا عندنا بلون اوريزونتال عادي. Alors, première question, calculer la valeur de l'intensité de pesanteur dans le lieu où on trouve le corps S. Alors, شنو هي البيزونتور؟ البيزونتور هي G، هي شدة الثقالة، هي G كنقولوا لها بيزونتور. alors كيفاش كنحسبوها؟ فعندنا واحد اشنو عطا، ديما كنشوفوا المعطيات ونشوفوا العلاقات اللي عندنا. عطاوني ام وعطاوني بي، فكاينه واحد العلاقه كتجمع بين هادو وبين جي. ديما كنشوفوا واش كاينه علاقه بين ام و بي و جي، يعني المعطيات اللي عطاونا كاينه علاقه كتقول لي بلي بي كتساوي ام فوا جي. داكوغ، هاد العلاقه غادي نحاول نخدمها في هاد ليكزرسيس. اذا بروميير كيسيون عندي بي كتساوي ام جي امبلي كو حنا شنو بغينا جي، اذا غنديو ام فوق تحت منها، يعني غادي تمشي ليا غتولي هي بي على ام. صافي، دابا غادي نبقى نعوض. ديما الفيزيك ردوا البال فاش كنبغيو نعوضوا التعابير ديالنا بمعطيات اللي هما كنبغيو نردوا على الارقام، خص دائما كنرد البال الوحده ضروري. فعندنا وحدات عالميه اللي حنا كيخصنا نحترموهم. فبالنسبه لانتونسيتي فهي نيوتن عالميه، بالنسبه لام هي الكيلوغرام. ام ضروري تكون بالكيلوغرام، الغرام ماشي وحده عالميه ما كنخدموش بها، كنخدموا بالكيلوغرام. جي فالجي شنو هي؟ الجي هي الكيلوغرام، جي الوحده ديالها هي نيوتن على الكيلوغرام. ماس الوحده ديالها هي الكيلوغرام، و بي الوحده ديالها هي نيوتن. دونك ديما كردوا البال الوحدات. علاش؟ فهنا في بلاصه ما ندير بي اللي هي 2 على ام اللي هي 204 ما غاديش تعطيني نيوتن على الكيلوغرام، فخصني هذه نردها للغرام. غنضربها في 10 أس ناقص 3، اولا غادي ديروا داك الطابلو العادي اللي كنتو كتعرفوا. عندي هنا الكيلوغرام، دينا الهكتوغرام، ديكاغرام، الغرام. الوغ عندي هنا شحال؟ عندي 204 غرام. شحال خصها باش تولي كيلوغرام؟ كنديروا بحال هكا. هادشي قريناه في الابتدائي. صافي، كيفاش كنحولوا الوحدات؟ اذا يا اما كنديروا هاد الطريقه العاديه، اولا بالنسبه الا بغيتو تمشيو من الغرام للكيلوغرام كنضربوا في ناقص 3. هيا الا بغيت نمشي من الغرام للكيلوغرام كنضرب في 10 أس ناقص 3. بغيت نمشي من الكيلوغرام للغرام كنضرب في 10 أس 3. هذه فقط ملاحظه. اذا 2 على 204 في 10 أس ناقص 3، اولا 2 على 0.204 كتساوي 9.8، والوحده ديالها قلنا ديال جي هي نيوتن بار كيلوغرام. صافي، هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. عندي السؤال الثاني فيه 3 بارتي. اشنو كيقولنا في لا دوزيام كيسيون؟ عندنا sachant que contact entre le corps et le plomb se fait avec frottement
et que l'intensité de la composante normale de la réaction R1 est égale à 4 newtons et celle de la composante tangentielle RT est égale à 3N. ديما غتشوفوا الفيزيك ما فيهش الريداكسيون، ماشي كنديروا الشعر اولا اي كلمه كتكون في لينونسي فعندها دلاله. عندي le contact entre le corps S et le plomb se fait avec frottement. عندنا حنا في الدرس جوج الحالات كيفاش نحسبوا القوى ديال الاحتكاك. عندنا الا كان عندنا الاحتكاك ولا ما كانش الوغ عندي avec frottement، غادي ناخذ هذه بعين الاعتبار avec frottement. هاو مسح هاد الشقه ديال البلاصه. الوغ عندي avec frottement ياك et que l'intensité de la composante normale de la réaction. شنو هي la composante normale de la réaction؟ هي Rn. هذه هي la composante normale. عطاوني الشده ديالها هي Rn تيغالا 4 نيوتن. هذه الفيكتور هذا الشده l'intensité. ردوا مع عمركم ديروا RT كتساوي 4 حرام، هذه كدارش حيت هذه الفيكتور مع عمر الفيكتور كيساوي ليا قيمه. هذه كانت شنو اللي كيساوي لي؟ فالشده ديالها. من بعد في الاخر غادي نخلي لكم شنو هما العلاقات ديال الاحتكاك واللي استعملناهم حتى في هذا الدرس هذا واللي خصكم تبقاو عاقلين عليهم. الوغ عندي الشده ديال Rn كتساوي 4 نيوتن et celle de la composante tangentielle كتساوي هي RT égale 3 نيوتن. Calculer l'intensité de la force R exercée par le plomb، يعني اللي دارها لينا لو بلون، هذيك القوه اللي دارها لنا لو بلون على لو كور. الا انا قلت لكم ديما كنجر مثلا واحد الحاجه على واحد السطح اللي هو املس، اللي هو مثلا واحد البلون ليس، يعني ما فيش واش بحال الا كنت كنجرها فوق شي حاجه اللي حرشه نو، فكتعكر لي، فكنخصني انني باش نجرها ندير قلنا قوى اكثر. داكشي علاش الاحتكاك كيتزاد باش نحسبوه يعني الحركه ونشوفوا، فكيدير لنا شي عرقلات اخرين. داكشي علاش لي كالكول ديال لي فروتمون ماشي بحال لي كالكول الا ما كانوش فروتمون. صافي دابا بغاوني نعرف ار. كاينه بعدا واحد العلاقه كتجمع بين ار و ار تي و ار ان. شنو هي ار المتجهه؟ فكتساوي ار تي بلس ار ان. هذه غادي نحتاجوها فاش نبغيو نرسمو. فالمتجهه ار هي المتجهه ار تي بلس المتجهه ار ان. صافي. وعندنا علاقه اللي كتجمع. حنا شنو بغينا لانتونسيتي، هذا فيكتور. شنو هي انتونسيتي؟ هي ار بوحدها. كيفاش كنديروا؟ شنو هي العلاقه اللي كتجمع لينا بين ار و ار ان و ار تي؟ كاينه واحد العلاقه ان ار كتساوي لا راسين ديال ار تي او كاري بلس ار ان او كاري. هذه غولاسيون عطاوها لينا في الدرس. صافي. وغادي نجيو غادي نعوض. اذا الغاسين ديال شنو هي ار تي؟ هي 3 او كاري بلس ار ان اللي هي 4 او كاري. شنو هما الوحدات ديال هادو؟ هما نيوتن. دونك ما غادي نحول ما والو، عندي داكشي مزيان. 9 زائد 16 اللي هي 25، دونك كتعطيني الجذر ديالها هي 5، اذا تعطيني 5 نيوتن. اذا ار تيغال 5 نيوتن. صافي. ندوزو لا بارتي بي دو كيسيون. Quelle est la valeur du coefficient de frottement؟ اشنا هو الكويفيسيون دو فروتمون، ولا شنا هي علاقه اللي تعطاتني في الدرس واللي غادي نستعمل فيها. انا دابا عندي ار كتساوي 5 نيوتن، عندي ار تي، عندي ار ان، يعني كنشوف فقط المعطيات اللي عندي. اذا بغيت الكويفيسيون، فعندي واحد العلاقه في الدرس كتقول لي بلي لو كويفيسيون دو فروتمون كيساوي ار تي على ار ان. صافي. دونك غادي نعوض تو سامبلومون اللي هي 3 على 4 نيوتن. ما عنديش مشكل. اذا غتساوي ليا 0.75. فاش هاد لو كويفيسيون ما عندوش وحده،
ما عندوش اونيتي. كيفاش كنديروا اللي هو نيوتن على نيوتن فكتمشي كتبقى لينا بدون وحده ديال كويفيسيون دو فروتمون هو 0.75 صافي ما عندوش وحده. فديما الفيزيك كنردوا حنايا البال الوحدات الا كانوا وما درناهمش. كاينين دي بروف اللي كيعتبروا الريبونس فوس، ردوا البال. الوغ ندوزو لا بارتي سي. شنو قالوا لنا؟ سي عطاونا اون ديدوير لا فالور دو لونغل دو فروتمون. لونغل دو فروتمون. الوغ عندي لونغل دو فروتمون حنا كنسميوها في الدرس. عطاوني واحد العلاقه بين الكويفيسيون اللي درت في الكيسيون بي مع هاد في اللي بغيت ندير دابا، وان ك كتساوي طونجونت دو في. هاد في هي لونغل دو فروتمون. في هي لونغل دو فروتمون. وغادي نشوفوا واش غنبغيو نديرو التمثيل كيفاش كنقدروا نغوبريزونطيوه. اذا ك est égal à tangente de phi. alors شنو كتساوي في؟ في كتساوي الداله العكسيه، اولا ديروها بالكالكولاتريس، ما تحاولوش تبرطوا راسكم معاها. في الكالكولاتريس كنمشيو كنديروا طونجونت موان 1 ديال q. داكوغ صافي. اذا غنمشيو في الكالكولاتريس كنديروا طونجونت موان 1 ديال 0.75. شنو غتعطيني؟ كتعطيكم هي 86 كتعطيكم بالدوغري. اذا هذه هي في صافي. هذه هي في. الوغ في لقيناها كتساوي 36. الوغ دابا غادي ندوز لكيسيون 3. représenter les deux forces P ou R en utilisant l'échelle suivante. عطاوني pour 1 cm égal à 1 نيوتن. دابا غادي نشوفوا كيفاش نديروا ريبريزونطاسيون. الوغ غادي ناخذ التمثيل اللي عندي. باردون. الوغ عندي سطح وعندي واحد الجسم هنايا صافي. غادي ليا هذا فوق هذا السطح اللي هو فيه لو فروتمون اصلا صافي. هذا لو سونس دو موفمون. غادي ليا هذا الجسم بحال هكا. بغاوني ريبريزونتي بي و ار. الوغ بي كيفاش كنبداو بي بعدا؟ بي شحال كتساوي 2 نيوتن. اذا 2 نيوتن يعني 2 سنتيمتر. بي غادي نمثلها بجوج سنتيمترات 2 سنتيمتر صافي. بي كيفاش كنقدر نمثلها؟ كنمشي لو بوين جي اللي هو ما كنسميو مركز الثقل ديال شي جسم، غالبا تيكون في الوسط بحال هكا. اذا غادي نعتبر ان هاد الجي اذا بي كتهبط بحال هكا. نعتبر هذا فيه 2 سنتيمتر. كنجي من الوسط، ما كنجيش من لهنايا، نو كنجي من الوسط ديال لو كور وكنهبط هكا. كنقدر ندير بي كتجي ديريكتومون فيرتيكال على المستوى ديال الارض، كتجي هابطه نيشان. هذه هي بي. انا ريبريزونتي بي في الاول. دابا بقى ليا انني نغوبريزونتي ار. ار ما كنجيوش وكنغوبريزونتيوها. ار عندها دو فيكتور، عندها بعدا ار ان و ار تي. كيفاش كتكون ار ان؟ ار ان هي المنظر، هي ديال عفوا الشده اللي كديرها لينا لي فروتمون، يعني الارض لا طونسيتي. هذه ار نورمال. اذا ار كتكون جايه من لهنا من السطح، جايه من التحت وطالعه ديريكتومون. ار ان ديما كتكون بيربونديكولار على السطح. هذه هي ار ان. ار ان ديما كتكون عموديه لينا على السطح. الا كان عندنا سطح مائل ار ان غتكون دايره هكا، ديما كتكون هي عموديه على السطح صافي. ار ان و ار تي. المهم هنا ار ان كتساوي 4. اذا غادي نحاول نديرها طويله شويه، نديرها حتى لهنا. الوغ هذه هي ار ان صافي. اما ار تي كتكون هي اللي كتعرقل لينا. ار تي هي اللي كتعرقل لينا الحركه غادا بحال هكا. ار تي بحال هكا تجرنا للعكس. ديما ار تي كتكون عكس الحركه، عفوا ار تي كتكون عكس الحركه. اذا ار تي غتكون جايه لهاد الجهه وكتكون على السطح. اذا ار تي شحال كتساوي 3. غادي نجي غادي
ندير 1 2 3 مثلا. اذا ار تي بحال هكا، هذه هي ار تي. ار تي ديما كتكون عكس، وكاين اللي كيسميها، كاين اللي كيديرها باف، كاين اللي يعني كيقول عليها اف صغيره. المهم يا اما تلقاو ار تي في لي كيسيون، يا اما تلقاو اف صغيره، كتكون ديما عكس الحركه. اذا شنو كتساوي ار؟ ار هي ار تي بلس ار ان. ار هي ار تي بلس ار ان. وكيفاش كنقدروا نمثلوا مجموع متجهتين؟ هادشي قريناه في المات. الا عندنا هذه ا بي وعندي سي، فشنا هي ا بي زائد ا سي؟ ا بي زائد ا سي كنرسموا متوازي الاضلاع، يعني اللي موازي لهذا واللي موازي لهذا. وديك النقطه اللي هنا يعني فاش كيولي عندي هذا متوازي دي مثلا، هي اللي كنقولوا ليها ا دي، هي اللي كنقدروا نقولوا ان ا دي هي المجموع ديالهم. صافي، ديما كنرسموا متوازي اضلاع، وهذاك القطر اللي كيكون غادي من داك النقطه ا حتى لو بوين الاخرى ديال متوازي اضلاع كتكون هي المجموع ديال القوى بجوج. اذا هنا باش نرسم ار تي زائد ار ان خصني ندير بحال هكا الموازي لهادي والموازي لهادي، وغادي يعطيوني لو بوين اللي غتلاقاو فيه، وهذه هي ار ان. هذه عفوا هي ار، هي المجموع ديالهم. خليكم تمسحوا هادشي غير باش تعرفوا كيفاش ترسموا ار. صافي. وهاد الزاويه هادي الا رسمتوا داكشي كيف ما هو غتلقاوها هي 36.87. هذه هي الزاويه فيه، هذه هي زاويه الاحتكاك، هي لونغل دو فروتمون، هذه هي فيه. صافي. اذا دابا صافي رسمنا ار تي ار ان ار، شفنا كل وحده كيفاش كنقدروا نرسموها وكيفاش كنديروا لو ريبريزونطاسيون ديال هاد لي فورس، ونتمنى تفهموهم مزيان. وديما حافظوا على ليشيل اللي عطاوكم، كيكون مهم باش كيشوفوا القياسات لي سنتيمتر، واش احترمتوهم، واش طبقتوا داكشي اللي كاين في الدرس.